السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة شهيوات من مطبخي. اليوم غنقدم لكم حلوى بنكهة الحامض، كتجي غزالة في الشكل وفي المضمون. كنتمنى انها تعجبكم وغتحمر لكم الوجه قدام الضيوف ديالكم. وغنبقاو مع المقادير ديال هذه الوصفة. عندنا كاس ديال الزيت، كاس ديال سكر سنيده مطحون واحد شويه وفيه قبصه ديال الملح، وجوج حامضات محكوكين القشور ديالهم. عندي زبده مارغرين ديال الحلويات 250 غرام. عندي واحد ياغورت طبيعي اولا بنكهه الفاني، 700 غرام ديال الدقيق الفورس الخاص بالحلويات، و125 غرام ديال الجنجلان الابيض هذا للتزيين. والكونفيتور ديال المشماش حتى هو غنزينو به. غنبقاو مع طريقه التحضير. انا خدمت الزبده مع الملح والسكر والقشور ديال الحامض. المقطع الاول مشالي ديال التصوير، غنزيدو عليهم الزيت وغنبقاو نخدمو مزيان. في الحال بارد الزبده تجي صعيبه شويه في الخدمه، خص شويه ديال الجهد. كنبقاو نخدمو مزيان حتى كيتجانس الخليط كامل. كنضيف الياغورت، دابا غنبدا نضيف الطحين بشويه بشويه ونحاول ما نعجنش. كنضيف غير شويه بشويه. انا جاتني 700 غرام نيشان. غنبقاو نخلطو هكا حتى غيتجمع لينا بلا ما ندلكو، غير نحاولوا غير نجمعوها بيدينا. من بعد ما جمعت العجين انا كنشكل كويرات تلوحهم في البول ديال السمسم، وغادا نبقى نكور فيهم مزيان في داك الجنجلان باش تيدخل مزيان تيلصق ليا في هذيك الكويره. وغندير واحد الثقب بحال هكا كما كتشوفوا. هذا هو اللي غادي نديرو فيه الكونفيتور. في الاخر غنزينوه. غنكمل الكميه كلها ديالي بحال هكا. غنستفهم في الطاوه اللي غتدخل الفران. غندخلهم الفران على عافيه خفيفه تكون العافيه من التحت، ونحاولوا ما يتحمرش لينا الجنجلان. خاص الحلوى تبقى بيضه، طيب ولكن تبقى بيضه ما تتحمرش. ها هي الحلوى طابت كما كتشوفوا في الصينيه. انا غنزينها بالكونفيتور. نحاولوا ما نديبلاسيوهاش بزاف باش ما يطيحش لينا داك الجنجلان اللي شاد في الجناب ديالها. انا غنكمل التزيين ديال الكميه كلها ونتلاقاو باش نشوفوا الشكل النهائي ديال الحلوى. فهي كتجي غزاله كنصحكم انكم تجربوها. وهذا هو الشكل النهائي ديال الحلوى. كنتمنى انها تعجبكم، وما تنساوش تخليو ليا تعليق وديروا جيم. وإلا كنتو مازال ما اشتركتوش في القناه تشتركوا، تضغطوا على زر ابوني وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد باذن الله.